السلام عليكم ورحمة الله الإخوان والأخوات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بأحسن الأحوال. بطريقة يعني بعجالة، كل شيء شاف واحد العمارة سكنية اللي تهدمت أو طاحت أو انهارت كيف ما نقولوا، في مدينة الدار البيضاء. الفيديو تقريبا اللي دار المدة ديالو 2 دقائق. بزاف ديال الناس كل واحد شنو كيقول، كل واحد شنو كيقول، كاين اللي كيقول البناء العشوائي، كاين اللي كيقول السكن الاقتصادي كيفاش، كل واحد شنو هي الكلام اللي قال. ولكن في هذا الفيديو غادي نحاولوا نشوفوا هاد la vidéo هادي، وكذلك نشوفوا شنو هو السبب اللي خلى هاد العمارة هادي تطيح بهذا الشكل هذا. فالعمارة بالضبط كاينة في حي بورغون، وبالضبط يعني كاينة في التقاطع ديال شارع مولاي يوسف والعنق. الناس ديال كازا راه كيعرفوا هاد المنطقة مزيان. فاللي وقع ان هاد العمارة هادي فيها R+4، يعني فيها 4 ديال الطوابق، فيها لتحت وفيها 3 ديال les étages من الفوق. شي واحد ساكن تما بدا كيدير الاصلاحات، يعني بدا كيدير الاصلاحات في الشقة ديالو. فهذيك الاصلاحات اللي دار يعني كانت ماشي هي هذيك، فبانوا شي شقوقه، بانوا يعني شي شقاق تما. هادي يجيبوا الناس ديال السلطات المحلية اللي غادي يجيو تما يقول لهم ودي راه شنو وقع شنو وقع. غادي يجيبوا التقني ديالهم، غادي يقول لهم الاخوان الله يجازيكم بالخير، راه هاد العمارة هادي راه هادي تريب، يعني غادي تطيح، ان السيد قاس في شي بلايص ماشي هما هادوك. فلذلك هادشي وقع البارح. فقال لهم غادي تخرجوا من هاد البناية هادي لان راه غدا غالبا راه غادي تطيح. فهداك الشيء اللي كان اليوم مع 2:30، يعني تقريبا من مورا الغدا، يعني الناس تغداو وسالاو ديك 2:30، الناس كانوا خارجين واقفين تما كيتسناو غير وقتاش تطيح. داكشي علاش الفيديو الا شفتو غتلقاو كاين بزاف ديال المقاطع الفيديو مصوره من زوايا مختلفة، لان الناس خرجوا من ديك البناية وبقاو جالسين كيتسناو وقتاش غادي تطيح، حتى وثقوها يعني بالفيديو صوت وصوره من عين المكان. داكشي طاح الحمد لله، يعني ما كان حتى شي واحد تما، يعني حتى واحد ما وقعت ليه شي حاجة. ولكن الخسائر المادية راكم شفتوا، راه العمارة من سفاها حتى لعلاها، الناس اللي ساكنين تما الله يحسن العوان، اللي خلى شي حاجة تما محطوطة راها مشات، اللي خلى شي حاجة مهمة تما راه خصو ينساها. فهاد الشيء اللي كاين. فالحمد لله بعدا خرجت بدون خسائر، و الله يهدي الناس. يعني الناس اللي كيبغيو يقادوا هاد les appartements كاع كنطيحوا في هاد المشكل من بعد سنوات، كتبي تصبغ كتبي تقاد. فاللي بيقاد ما يديرش داكشي بالعشوائي ولا يدبر على شي واحد من الموقف، على الاقل يجيب شي واحد اللي عارف داكشي وعارف يكون تقني، يكون دوز واحد هذا يوريه، عاد من بعد يجيب البناي يقاد ليه. اما تجي تبي ترون l'appartement كاملة وتعاود à zéro وتعاود الساريات وتعاود داك الصداع كامل، فهاد الشيء كيعني بانك داخل في واحد le risque كبير. وهذه ماشي اول مرة اللي كنشوفوا هاد الشيء، ماشي في المغرب، ما في دول اخرى كيكونوا les appartements كيكون واحد البودره هي اللي شاده كلشي، كيجي البناي كيضربها كيريب ليك الزمر كامل. بزاف ديال عباد الله اللي ولاو كيديروا البني يعني جبهة وراس وكيدخلوا لهذا ال domaine. فهاد الشيء اللي كاين في هاد المعطيات كاملة. الا بان شي جديد غادي نشاركو معكم به، الا كانت شي مسؤوليات ولا شي شخص تمت المتابعة ديالو كذلك غادي نجيو نذكروه هنايا. فالى هنا الاخوان، استودعكم الله، والله يحفظ بلادنا والله يحفظكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله.